اصاحبي. هادشي هذا غير باش دير هذا فوق راسك وتمشي تحارب، راه تتفكر كيفاش الناس كانوا كيبنيو هادشي هذا في القرن 11. بحال الفوق تقريبا كل بلاصة كتلقى فيها مثلا دوك الحراس اللي كانوا كيكونوا هنايا. كتشوفوا التصويره ديال الشيطان راه هو، وعاطين المعنى ديالو زعما البنات حاطه رجل فوق منه الى ما قبل الاسلام. شحال تقيل. كما كتشوفوا القصر اللي دخلنا له دابا، هذا القصر هذا في القرن 11. هذا واحد ال coiffeuse قديم تقدر تلقاه في الشارع، محال واش تاخدو كاع. كان الثمن ديالو شحال داير؟ داير 3,250,000 اورو، 3 المليون قريب 50,000 ريال. هاد الناس ما عايشينش واقيلا هنا كاع، احنا اللي كندورو. ايوا غير السود المشاش. السلام عليكم. هذا سعودية هادي ولا سعودي؟ الديور هادو كاملين دايرين فيهم كل واحد قدام دارو دايرين، يعني مدينة قديمة هادي، ما الا ودايرين هاد التواريخ القدام والديور القدام والخشب القديم. هاد البلاصة هادي كما كتشوفوا هادو باش كانوا كيتحاربوا من شحال هادي الحروب. كما كتشوفوا هاد القصر هذا عنده 1200 عام، اما راه كتبينوا بالالمانيه وبالانجليزيه وبالاسبانيه. اعطيك تقريبا 4 الناس اللي يقدروا يدخلوا من هنايا هاد البلاصة هادي كنظن. اوه هادشي مظلم. اوه شنو هذا؟ هيا وين دخلنا؟ كيفاش كادو لا والو. هيا ويا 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 واو، شاد دخل هادي من هنايا. شوف شحال تقيل، كيفاش كان مصوب. وي هادشي هذا غير باش دير هذا فوق راسك وتمشي تحارب، راه هذا صافي. دخلنا، هذا هو كما كتشوفوا القصر اللي دخلنا له دابا. هذا القصر هذا القرن 11. شوف غادي نهبطوا ان شاء الله وغادي نعاودو نصوروا لكم القصر كيفاش داير من التحت. هذا القصر هذا فاش قريت عليه دابا عاد لقيت بنات تقريبا في القرن 11 كانوا حاكمينوه الامبراطوريين. فيها كاينه واحد بنت لي بحال واحد التصويره ديال الشيطان، تقاد شوية التصوير. كما كتشوفوا التصويره ديال الشيطان راه هو، وعاطين المعنى ديالو زعما البنات حاطه رجل فوق منه. غنهبط ان شاء الله ونشوفوا شنو داكشي تما. شفتوا التصويره ديالو كي كتبان؟ أوه. قصر ما اجمل هذا القصر هذا، فيه بزاف ما يتشاف. هنا صوروا فيه 3 الافلام الخوت. كيف ما كتشوفوا الدراري جينا لهاد القصر هذا اللي القرن 11 فيه المنظر. هنا كتخلص اورو الا بغيتي تشوف المدينة. كتفكر كيفاش الناس كانوا كيبنيو هاد الشيء هذا في القرن 11، يعني هاد الشيء هذا الى ما قبل الاسلام. نهبطوا دابا ونشوف الدروج ديالو كي داير. الدروج ديالو بصح الدروج هادو ما كانوش، يعني هاد القصر هذا الدروج غير داروهم له، اما هو كيفاش داير. هانتوما كيفاش مبني هاد. هاد الحديد حتى هو كنظن عاد داروه، حيت في دوك العصور ما كانش. كنظن هاد الحديد هذا كنظن عاد داروه حيت كيرمموه. اما البنايات ديالو هو هذا. او كتكوته حمامه هي مسكينه مولفه مع الناس هنا. هانتوما شوف كيفاش البنايات ديالو. هانتوما الحجر ديالو لقيتو داير بحال، شوف الحجر ديالو. هاد البلاصة هادي كتبان لي بحال كانوا فيها الحراس. هاد البلاصة هنا كانوا كيكونوا الحراس. اش كيما كانت كتبان المدينة من هنايا. لا الطبقات كي دايرين. شوف كيفاش كانت هادي مغارة هنايا. هنا كانوا كيكونوا كنظن دوك الحراس ديال الامراء وديال السلاطين. شوف هنايا عاوتاني هادو كنظن هنايا كانوا دوك البيوت اللي كيشوفوا ربما كيشوفوا العدو منهم بحال هكا. هنا كيكونوا دوك الحراس ديال الامبراطوريين. شوف واو، شوف صوت الحمام. شحال وانا كنطلعو نهبط تقريبا راه فيه شحال فيه من طبقه هذا كاع، شي 10 طبقات ولا 12 طبقه. voilà واحد البلاصة واحدة اخرى هنايا بحال الفوق تقريبا. كل بلاصة كتلقى فيها مثلا دوك الحراس اللي كانوا كيكونوا هنايا على ما اظن، والله اعلم. حنا غير كنقولوا، ولكن داك العصر ديالهم مع شنو كانوا كيديروا هنايا. هنا شي مغارة حتى هي. شوف كيفاش كان مبني هذا الشيء هذا. هنا فين كنا الدراري، كنا الفوق كما كتشوفوا. هذه هي ديك الصومعه ديالهم، ما عرفتش سميتها. المهم تما فين كنا الفوق، وهنايا هذا هو القصر على برا. غارات هنايا بصح هادو دايرين فيهم ممنوع الدخول. الناس كيجيو كيصوروا. نمشيو نقربو نشوفو شنو كاين. شي حاجة هنايا كانت غير شي متموره ولا ما عرفتش. شوف البناء كيفاش كان كيكون، شوف الحجر كيفاش بناو هادشي هذا بالحجر. وهادشي هذا في هاد العصر ديال هاد العصر هذا اللي كانوا كيبنيو هادشي هذا، ما كانوش matériel، ما كانش ماكينات، ما كانش بزاف ديال الحوايج. شوف الحجرة قدها قداش، كيفاش هزوها، كيفاش لصقوها هنا. قال لك يبغى يتعشى هو كاع ما فطر. اوي اوي ودرت لك ال vlog كلوا مع الخبز. كما كتشوفوا هذا ال casque هذا ثقيل ثقيل. هذا ال casque هذا حاطين هذه مصاوبينها ديال الخشب. Hallo, wir sind von hier. Ja. Den Ausweis. Hab ich nicht dabei.